عليا السينما والطنطان اللي راكم دايرينو. وانت معليش تفهمني وين كنت وتفهمني واش صاري، parce que ماني فاهمه والو. واش نفهمك؟ حاجة باينه، تزوجت الحمد لله. كريمة مرتي، مدني نسيبي، والجوهر نسيبتي ربيعة بنتي. بنتك؟ يتسمى كذبت علينا، قلت لنا نسكن وحدي. ما كذبتش عليكم، كنت رايح نسكن وحدي لو كانت تزوجت ربيعة مع وليد اختي سيد علي. دقيقة الاخرى ال programme خسر. اه، حبيت تليكيديني، والله ما تحشم على عرضك. عيب عليك الجيري، والله لا عيب عليك، طحت من عيني. على بالك نحسب انك مت، شي ما درناش طعام الدواره، انت معرس. اما جينا الضيافة، علاش حركته؟ ما حركتوش، كنت رايح في l'autoroute نجيب العروسة باش نقص les vitesses، فرينيت ب la gauche، تقلبت وكملت برجلي. الحمد لله على سلامتك خالي، الحديد تخلف. يتخلف ايه، حق ربي غير الضيافة تخلصوا من جيبك. وذاك وقت الضيافال جينا اللي درت رايك، اما لا ماذا بك ترفد ال poupée اللي جبتها وتقلع منها تشوف وين تسكنها. اسمعي، دار داري، واحد ما يحكم فيا. كريمة تبعيني. حبس حبس، ما عندها وين تروح اختي، تولي للدار. تكذب علينا وتقول لي عندي فيلا، هذه حومه اللي يسكنوا فيها الناس. حبيبنا، بركة من الهضرة الزايدة، وش بها الحومه هذه وجين كلامك يو. مداني، بالعقل، هادو باينين واعرين، هيا نروحوا. امدني، كل شيء بالعقل، كل شيء بالمفاهمه. ما كان حتى مفاهمه، انا من الاول ما ارتحتلكش. كنت له خلع وخلاص، راك شدوا اقدح حالو من رقبته، هيا ركبي غادي وتربحوا هنا من هيا. هذا واش حبيتوا؟ الطفلة تروح وانتم تهنوا. اسمعوا، اليوم ندير حاجة في روحي. حبس ما تمهبل، حبس كي حاجة فيها حي. الجيلالي، من اليوم فصاعدا dorénavant غير حوس وين تسكن، هذا الدار نساها. شدالي، خالك المرحوم شفتو؟ شفتوا المرحوم. اطلق راسك. اي مالا السلام عليكم، طلع في روحك خالي. هذا كل شيء بسبتك. الخطرة هذه حرقت لك دافع، خطره اخرى ما على باليش واش دير. يا ودي اخطينا من المشاكل الجيلالي، هاك عميت هذا الخطرة هي بزاف، خلاص او. كلمة كلمه، سبتي. هيك واحد يروح دار، oui. هضري معاها، ما تخلينيش وحدي. ها كلمه، الله لا تربحك يا لاز، الله لا تربحك يا لاز، خسرت لي كاع ال programme.